دونك بالنسبه لينا عندنا غنديروا حلقات ديال التوجيه في هاد الايام كامله. دونك تقريبا غادي يكون فيها جوج حلقات، جوج حصص في الاسبوع حتى 3 د الحصص في الاسبوع، اللي غادي نحاولوا نجاوبوا فيها على مجموعه ديال التساؤلات اللي كيديرونجيو التلاميذ في هاد الفتره ديال اخر السنه. خاصه غادي نجاوب على واحد 4 ديال الاسئله مهمين بزاف، واللي حطيتهم لكم هنايا. هي السؤال اللي كيتعاود بزاف خاصه بعد ما خرج تصريح ديال الوزير مؤخرا ديال الترتيب ديال انهاء السنه الدراسيه. ومني تذكر الكلمه ديال الجهوي، فهنا واحد الفئه كبيره ديال التلاميذ ديال ثالثه اعدادي كلهم تزعزعوا ولاو كيقولوا واش استاذ كي غادي نديروا الجهوي. دوك راه ماشي هي التاسعه اللي عندها الجهوي، راه كاين الجهوي كاين عند التاسعه ثالثه اعدادي، وكاين الجهوي عند الاولى بكالوريا. دونك اولى بكالوريا كيدوزوا جهوي، ثانيه بكالوريا كيدوزوا الوطني. يعني ملي كنذكروا كلمه جهوي فحنا كنهضروا على اما كنهضروا على ثالثه اعدادي اولا كنهضروا على ثانيه الاولى بكالوريا. بالنسبه لثالثه اعدادي فالامور ديالها محسومه نهائيا. يعني النقطه ديالك هي النقطه اللي جبتي في الدوره الاولى زائد النقاط ديال الفروض اللي دوزتي في الدوره الثانيه. دوزتي فرض واحد اي تحسب لك، ما دوزتيش ما غيتحسب لك والو على حساب اشنو دوزتي ديال الفروض. يعني هنايا دوره واحده اللي كاينه في العام كامل، يعني ديك الدوره الاولى مابقاش محسوبه، ولا محسوب دوره كامله شاده من شهر 9 ملي دخلنا حتى ل 16 شهر. دونك هنا باش نهضروا على الجهوي، يعني خاصكم تعلموا واحد الحاجه مهمه، هي انني نتعلم نقرا اي حاجه تحطات. فكتلاح لكم شي بوست شي تصويره مثلا فيها واحد الكلمه ديال الجهوي، كلشي كيتخلع وكلشي كيبدا يسول ناري فينا هو الجهوي، غندوزو كان الاستاذ واش غندوزو. راه ما يمكنش شي واحد يبدا يتفلى عليكم. انا مثلا اليوم قالت لكم الوزاره مثلا راه ما غيبقاش مثلا الجهوي هذه الطريقه ديال الامتحان ديال النقاط باش غادي ينجحوا التلاميذ، ومن بعد غنجيو واحد السيمانه غترشق لينا عاوتاني وغادي نقولوا راه دابا غادي هذوك التاسعه اللي كنا قلنا لهم ما تليش غادوزوا الجهوي، لا راه دابا تفكرنا بان خاصكم دوزوا الجهوي. هذه ما كايناش. دونك الامور كيخصها كتحكمها واحد المنطق وواحد النظام. دونك بالنسبه لجميع المستويات ما كاينش اللي غيدوز مثلا شي امتحان. اللي غيدوز الامتحان الوحيد اللي غادي يدوز فقط هو امتحان البكالوريا فقط. دونك امتحان واحد هو اللي غادي يدوز، هو الامتحان ديال الباك. بالنسبه للاخرين كاين يا اما امتحان جهوي ديال الاولى باك فغادي يدوز في شهر 9، اولا الامتحان ديال الثالثه اعدادي دونك تلغى ما بقاش لايق. الامتحان ديال السادس حتى هو ما بقاش غيدار. دونك هادو كاملين غيتعتبروا غير مراقبه مستمره. سي بون. كاين شي واحد عنده شي سؤال في هذه النقطه هذه؟ كاين شي سؤال في هذه النقطه؟ كيفاش غادي نحسبوا المعدل ديالنا؟ تري بيان. كاين شي سؤال اخر؟ استاذ البارح كندخلوا باش نشوفوا النقط ديالنا وسط في ماستر ما كيبغيوش يطلعوا، باش يطلع لينا. واخا هي دونك عندنا جوج اسئله هنايا. قلتوا كيفاش نحسبوا النقطه ديالنا زائد النقط ديالي في مسار ما كيبغيوش يطلعوا ليا. طيب بيان. دونك هنا غادي نمشي لكم هنايا في العرض ديالي غادي نمشي بايطاب بار ايطاب باش نكونوا منظمين شويه. دونك هنا عندنا 4 ديال النقاط الاساسيه اللي غادي نطرقوا ليها. دونك واش غندوزو الجهوي، الا جبت 9 في الدوره الاولى واش غنجح، يعني بصيغه اخرى يعني كيفاش كيتحسب المعدل ديالي. ثم الا انا غادي ننجح فاوتوماتيكمون خاصني نمشي لواحد التوجيه. دونك كيفاش غادي ندير؟ تنعبر على التوجيه ديالي، وانا الكود ديال المسار ما عنديش اولا ما عنديش الرمز السري اولا ما كنقدرش ندخل للمسار. دونك هذه حتى هي عقبه اللي غادي نحاولوا نتلاقاو لها الحل. ثم اشنو الشعبه اللي ممكن ندير؟ بزاف كيسولوا على الشعب. دونك ملي كنهضروا على الشعب يعني غيخصني نشوف نعرف كل شعبه كيفاش دايره. دونك هنا غنمشيو هما في هذه المرحله هذه ديال القلق وديال الحيره وديال التردد اللي كيخليك تطرح مجموعه ديال التساؤلات الا كنتي فعلا مهتم.
وهنا ما كنهضرش على واحد الفئه كبيره ديال التلاميذ اللي نهائيا ما كاينش عندهم شي حاجه سميتها اهتمام، عندهم غير شي حاجه ديال الانانيه المفرطه ديال انه فقط هو كيهمو غير راسو. نهار كيبان ليه شي حاجه ماشي هي ديك عاد كيجي كيبغي يسول، ولكن ما عمره ما كان هو غادي مساير، ما عمره كان غادي متابع. فاي واحد كان غادي متابع الامور ديالو مزيان وكان مساير الدروس ديالو وكان متبع مع الاساتذه ديالو، فهنا ملي غيوصل لهاد المرحله اللي كاين فيها شويه ديال القلق والحيره وكتطلب قرارات، فهنا كيتلاقى راسو مرتاح وما عندوش اشكال كبير. في حين واحد اخر غتلقى دابا حاليا كيقفقف ناري واش غنجح واش ما غنجحش، في حين كان بالامكان ديالو انه يكون مرتاح دابا. والقلق والحيره اللي خاصها تكون دابا حاليا هي ديال اش من شعبه اللي غندير، واش هاد الشعبه غتليق ليا ولا ما تليقش ليا. وهذا هو اللي كان يصطلح عليه بالمشروع الشخصي. دونك نهضروا على مشروع شخصي ديال كل تلميذ، كل واحد خاصو يكون عنده واحد المشروع شخصي ديالو. ملي كنهضروا على مشروع شخصي هذه واحد لا نوسيون كنت تريتيها مع التلاميذ من قبل، ديال كيفاش انني انا ندير واحد الخطه ديال العمل اللي غتساعدني على اختيار المسار الدراسي ديالي باش نوصل للافاق المهنيه اللي بغيتها في المستقبل ديالي. هنا قبل دير كاين بزاف ديال المراحل، ولكن انا غنختصرهم لان ما غاديش نمشيو فيه بزاف، ومن بعد الا بغيتو نقدروا نديروه اكسبوزي بوحدو، ولكن حنا غادي ندوزو عليها خفيف. دونك خطه عمل يعني اي واحد فيكم خاصو يكون داير واحد الخطه يرسمها. مثلا انا اشنو البروفيل ديالي فيه بعض المراحل. دونك المراحل ديالو اول حاجه خاصني نمشي مرحله ديال الاستكشاف، نقلب على المهن على الافاق ديالها شنو فيها، شنو الحوايج اللي فيها مزيانين. دونك خاصني الاستكشاف تبلور تبان لي الفكره ديالي مزيان، ثم نمشي لمرحله اخرى ديال التخصيص، نخصص دوك الافاق اللي انا قديت، دوك الطرق المسارات اللي قديت خاصني نتخصص في واحد المسار محدد. ثم خاصني ندير اخر مرحله اللي هي الانجاز والتحقيق، يعني داك المسار اللي اختاريت فخاصني ندافع عليه وخاصني نحققه وندير جميع الامكانيات ديالي تكون في الجانب ديالي باش ننجح المسار ديالي. دونك هنا هذا هو مشروع شخصي. هنا كيفاش كيتبنى مشروع شخصي؟ الا كنت كنخدم بهذه الطريقه منطقي فراه انا غادي نمشي مرتاح في حياتي كامله وغادي ننجح في حياتي. الا كنت انا غير عشوائي، يعني في اي مرحله دابا نمشي نعس ترتاح تدخل شي جوج كلمات عاوتاني نكتبهم عاوتاني شي واحد في الفيسبوك اللي نوض عاوتاني نبدا نقفقف في ناري شنو واقع. دونك الا كنت انا من هذه الماركه فرانا غنبقى غادي دائما في العشوائيه، وراه حياتي غتبقى دائما غير في العشوائيه وغادي غير كنقدر. في حين الاجدر هو انني ندير واحد المشروع الشخصي ديالي، رسم خطه عمل ديالي فين بغيت نوصل، اشنو المسار اللي غادي يناسبني باش نوصل للمهنه اللي انا كتحقق الحلم ديالي وكتحقق المستقبل ديالي. متفقين؟ دونك هنا هذه مهمه خاصني نديرها، ومن بعد غادي تجي حلقه خاصه باش غادي نفسر لكم هذه المراحل كامله، كل مرحله كيفاش كدار، وغادي نفسر لكم الشعب كل شعبه بوحدها وشنو الافاق المهنيه ديال كل شعبه. يعني غنمشي معكم ايتاب بار ايتاب، خاصه ان خصنا نعرفوا عندنا بعض المواعيد المهمه، يعني ما خاصش بنادم يديرونجا حاليا، لان كاين عندنا بعض المواعيد اللي خاصنا نحترموا. اول حاجه حنا دابا كاينين في 19 شهر 5 قبل 6 يونيو. قبل 6 يونيو خاص كلشي تلامد يتوصلوا بالمسطره ديال التوجيه ورموز مسار ديالهم والقين السيري ديالهم، يعني الكود. دونك قلنا عندنا واحد المواعيد اساسيه اللي خاصنا نحترمهم. دونك اول موعد هو قبل 6 يونيو، يعني من دابا من 19 شهر 5 حتى 6 يونيو. في هذه الفتره هذه كل واحد شنو الدور ديالو، وانه غادي ياخذ الرمز ديال المسار ديالو يعني داك الدي، وغادي ياخذ الكود ديالو. هنا الكود فيه واحد المشكل بسيط. شنو هو الكود؟ ديجا كانت عطا لكم فاش كنتو كتقراو في السابعه، ان شاء الله كطلع الكوليج كيفرقوا عليكم في الاداره كيفرقوا عليكم الكود، ولكن نتوما مطالبين انكم كتشونجيو، لان كيكون واحد الكود شويه ما تقدرش تعقلوا عليه فخصكم تشونجيو. اغلبيه كاين اللي شونجاه وكاين اللي بقى عنده نفس الكود. الا كنتي بقيتي بنفس الكود او لا ما عمرك توصلتي بالكود، فراه ملي غادي توصل بهذا الكود هذا، خاصه بالنسبه لي كنهضر على التلاميذ اللي في المؤسسه ديالنا، فرانا غادي نعطيهم كلهم غادي نعطيهم الكود ديال المسار ونعطيهم الرمز مسار ونعطيهم الكود ديالهم.
دونك ملي كدير كتمشي غتدخل للمتمدرس وغادي تدخل الكود ديالك ورمز مسار وغتمشي تعمر بطاقه التوجيه ديالك الالكترونيه وغنوريكم كيفاش. دونك قبل 20 يونيو يعني من 6 حتى ل 20 عاد ديك الساعات عندك الحق باش تعمر التوجيه ديالك. يعني حاليا ما عندك ما تعمر، دابا حاليا كتوقف ما دير حتى شي حاجه. اللي خاصك دير دابا من 19 حتى ل 6 يونيو هو تدبر غير على داك الكود ديالك. متفقين؟ دونك هذه الاولى. ما من 6 حتى ل 20 يونيو يلا غتفتح البوابه ديال التوجيه. كان من قبل الجهه ديال سوس دارت واحد المبادره ودارت واحد البطاقه ديال التوجيه الكترونيه. دونك باش تمكن التلاميذ ديال جهه سوس انهم يعبروا على الرغبات ديالهم. حاليا هذيك نيت ديك المبادره ديال جهه سوس غادا تعمم على الصعيد ديال التلاميذ ديال المغرب كامل، ولكن عوض ما تكون في داك الفورميلير غتكون في السيت خاص ديال الوزاره ديال المسار، غتدخل ليه وغادي تعمر المعلومات ديالك. دونك هاد العمليه غادا دار من 6 يونيو حتى ل 20 يونيو. دونك من بعد 20 يونيو اشنو غيدير؟ من 20 يونيو حتى 4 يوليوز هنا اشنو كيطرا؟ كلشي الاداره هي اللي غتكلف ديك الساعات باش تمسك الاختيارات الدراسيه. يعني داكشي اللي عمرتي غادي تاكد الاداره من المعلومات ديالك اللي عمرتي وغتحدد لك الاختيار ديالك. ثم من 9 حتى 11 يوليوز عاد غيكون انعقاد لجان الانتقال الاولي. بحالاش؟ يعني كاين عندنا شي مؤسسات اللي فيهم استقطاب محدود، بحال ملي كنهضر مثلا على جهه مشترك تكنولوجي، اولا كنهضر على مثلا على الاعداديه ديال بن قرير، الاعداديات ديال ثانويات التميز. يعني ملي كنهضر على مؤسسات ذات الاستقطاب محدود اولا مسالك ذات استقطاب محدود يعني العدد فيهم محدود، فغتكون لجان ديال الانتقاء الاولي غادي تبني بناء مثلا واحد 50 واحد اللي عمرت جهه مشترك تكنولوجي، في حين حنا بغينا في جهه مشترك تكنولوجي 20 واحد. دونك ما بين 9 حتى 11 فغتجتمع واحد اللجنه وغادي تبت في دوك 50 واحد، غتختار منهم فقط 20 واحد هما اللي غتعطيهم جهه مشترك تكنولوجي. هذا غير مثال. ثم من 14 ملي غادي يبقى من 14 حتى 18 ديك الساعات غادي يكون اجتماع ديال مجالس الاقسام الخاصه بالتوجيه. شنو الدور ديال هذه كتصادق على دوك القرارات. يعني انت درتي طلبتي علوم ومني غتجي هذه اللجنه ملي غتنعقد من 14 حتى 18 يوليوز في ديك 4 ايام غادي يجتمعوا في المؤسسه التعليميه. كيكون اجتماع وديك الساعات مثلا الصالحي يطلب علوم فكنشوفوا المعدل ديالو واش كيلائم علوم، اذا كنعطيو كنصادقوا عليه. الحاجه الاخرى اللي كطرا هي انه مثلا انت ما درتيش كاع ما عمرتيش بطاقه التوجيه، فهنا كيكون التقدير ديال مجلس القسم هو اللي كيعطيك واحد التوجيه بناء على التقديرات ديالهم. دونك هنا خاصك انت ضروري تعمر بطاقه التوجيه ديالك باش ما تخليش الامر ديالك في ايد الاخر. يعني تكون مسؤول وتكون قادر. كما قلت لكم الا كنتي درتي مشروع شخصي ديالك فراه انت ما تبغيش شي واحد اللي اثر لك عليه، يعني انت اللي غادي تحمل فيه المسؤوليه الكامله والمطلقه. دونك هادو التواريخ هادو مهمين وضروريين. يعني حاليا ما عندكم حتى حاجه ديروها، يعني غادي غير تاخذ الكود ديالك، الكود ديال المسار والرمز السري ديالك، هذا هو اللي غادي دير. ومن توصل 6 يونيو ديك الساعات اللي غادي تفتح البوابه. حتى دابا الا دخلتوا للبوابه راه غتلقاوها مسدوده ما فيها حتى شي حاجه. ومن بعد نقدر ندير لكم دي فيديو باش انني نوريكم الطريقه باش تدخل وتسجل وتعمر الامور ديالك. سي بون؟ كاين شي سؤال في هذا الباب هذا؟ أستاذ دابا نبقاو في مادة 6 يونيو عاد باش غندخلو المعلومات ديالنا. تري بيان. يعني ما عندكم دابا ما تدخلوا حتى توصل 6 يونيو اللي غتبداو تدخلوا المعلومات ديالكم. كاين شي سؤال اخر؟ دابا حتى وي ورتا يبداو ياخذوا في سميتو فاش قلتي مثلا علوم يبداو ياخذوا على حسب النقطه، علاش؟ واش يبداو ياخذوا على حساب النقطه ديال اللي جبتي في ديك الماده ولا على حساب النقطه كامله؟ لا كياخذوا على حساب المعدل العام. مزيان. اولا مثلا كاين مثال اخر، مثلا عندك جبتي مثلا غير 10 يعني نجحتي وانت طالب مثلا علوم، ملي كنجي كنشوف المواد العلميه ديالك فراه المواد العلميه ديك الساعات انت ما جايبش فيها معدلات مزيان، في حين انت جايب معدلات مزيان في الادب، تما نقدر نعطيك ادب على علوم. كاين شي سؤال اخر؟
ما كاين حتى سؤال. اوكي واش ماشي السنة اللي عندنا عندنا غير خيار فرنسي، ما عندناش شي خيار آخر؟ بالنسبه للعلوم كاين خيار فرنسيه. أستاذ وي أنا دايرة جدع مشترك تكنولوجي، واش داك الانتقاء كيكون على حسب النقطة؟ على حسب النقطه ديالك وعلى حسب يعني نقدر نتقبل يقدر لا. واش على حساب النقطة، لا واش كلها ولا غير زعما هذيك المادة اللي زعما اللي كاينة في جدع مشترك تكنولوجي؟ الماده اللي كاينه في جدع مشترك تكنولوجي شنو يعني كنهضروا على العلوم مواد علميه، وبالتالي ملي غادي نجي نقارن فغنقارن على المعدل العام هو الاول. اوكي. دونك الا جينا مثلا المعدل العام بغينا مثلا حنا 20 هزينا دوك ال 20 وتلاقينا مثلا واحد جوج تلامذ مثلا عندهم نفس المعدل، وصلنا مثلا 19 وخصنا باش نكملوا 20 تلاقينا واحد جوج عندهم نفس المعدل خاصنا نزيدوا منهم واحد. دونك تما فين غنقارنوا؟ غنمشيو للمقارنه ديال المواد العلميه، الماط والفيزيك والاس في تي والفرنسي. تما فين غنقارنوا اللي عنده معدلات طالعين في هادو هو اللي غادي يكون الافضليه ديالو. سي بون. أستاذ واش الفرق دابا بين جدع مشترك تكنولوجي وجدع مشترك علمي غير المادة اللي هي هذاك في الاس في تي ولا في علوم مهندسين؟ غير باش نتفاهموا هذه ماشي انا دابا حاليا قلت لكم بلا راه عندنا الوقت الكافي، راه قلت لكم احنا دابا في 19 ماي باقي حتى ل 6 يونيو عاد غنبداو التعمار، يعني عاد يبقى لنا من 6 يونيو حتى ل 20 يونيو. دابا حاليا غنمشي معاكم في كل تخصص غنشرحوا لكم بصفه خاصه، ندير لكم هذا حصه خاصه بكل تخصص اولا نديروا جوج تخصصات وغيحضروا معنا شي وحدين اللي كيقراو في داك التخصص وشي وحدين اللي ديجا خدموا فيه، يعني باش يتشرح داك التخصص مزيان. يعني دابا بلا ما تحتاجوا ان تسولوني مثلا واش جدع مشترك تكنولوجيا شنو فيه، واش مزيان ولا ماشي مزيان، واش الاداب زوينه، واش الا درت هذه واش الا درت هذه. دونك هذاك الشيء ديال الشعاب ماشي وقتها. دابا حاليا غادي نشرح لكم غير طريقه الاشتغال كيفاش غادي نمشيو، يعني كيفاش غيمشيو الحصص، زائد بعض الحوايج اللي بسيطه بحال مثلا ملي كنهضروا على دوك اللي كيهضروا على واش غنجح ولا ما نجحش. دونك ملي كنقول واش غنجح ولا ما نجحش اقدم بالنسبه لداكشي اللي قلنا عمرتي داك النهار ما بقاش ليق، كاع داكشي اللي عمرنا ديال الرغبات اللي كنتو عمرتوا شحال هادي دونك هادو كلهم ولاو بطاقات لاغيه. دابا حاليا كلشي بطاقات جديده غتعمرها في السيت ديال متمدرس اللي تابع لوزاره التربيه الوطنيه، وما غتدخل ليه حتى ابتداء من 6 يونيو عاد غادي تدخل ليه في الفتره ما بين 6 يونيو حتى ل 20 يونيو. دونك انا بالنسبه للدراري اللي كانوا كيقولوا في الاول ما جايب 9 جايب 8 جايب 8.99 كنعرفوا بان كانت عتبه النجاح هي 10. هذا كانت عندنا عتبه النجاح هي 10. دابا حاليا ما عارفينش اشنو غادي يطرا. تغير دابا النظام ديال النجاح لان كان فيه واحد السيستم ديال النجاح كانت فيه 40% ديال الامتحان الجهوي، 30% ديال الامتحان المحلي، و30% ديال المراقبه المستمره ديال العام كامل، 15 ديال الدوره الاولى و15 ديال الدوره الثانيه. هكا باش كان كيتحسب لكم معدل العام ديال النجاح. حاليا دابا ما بقاش هادشي. دونك شنو اللي بقى دابا؟ بقى الدوره الاولى كامله مراقبه مستمره وحساب مراقبه مستمره زائد فتره ديال 16 3 ديال الدوره الثانيه. هنا فين كاين اشكال. مثلا انا جبت 14 في الدوره الاولى، اوتوماتيكمون في الدوره الثانيه مثلا جبت 14 في المحلي وجبت 13 مثلا في المراقبه المستمره، وفي الدوره الثانيه راه اوتوماتيكمون ما يمكنش ليا نجي انا في الفرض الاول ديال الدوره الثانيه ونكون جبت فيه مثلا 6 ولا 2. هذه يستحيل، لان التلميذ اللي كان كيجيب 14 في الدوره الاولى ما يمكنش يجي ليا في الدوره الثانيه فاش يبدا يبدا ليا هو جاي فرحان جايب معدل مزيان، بدا في الدوره الثانيه غيبدا بجوج في المعدل ولا 3 في الدوره الثانيه. دونك هذه يستحيل. اذا شنو كيكون؟ الدري اللي جاب 14 مثلا ولا 13 ولا جاب 12 ولا جاب
11 في الدوره 10 في الدوره الاولى، فاوتوماتيكمون هذاك الدري نجح، لانه ما عندكش مازال شي حاجه، لان الدوره الثانيه دوزتي فيها غير فرد واحد، وغالبا داك الفرد الاول غيكون جايب فيه معدل. هذا ما كاينش فيه مازال نقاش. استاذ ناجح ما نجحش، هنا ما كانش نقاش. في كاين نقاش كاين عند واحد الفئه قليله اللي كانت ناعسه في الدوره الاولى، ما كانش مهتمه بالدروس ديالها، علما ان كان دائما تحذير على اساس ان الدوره الاولى هي اللي كيتم الاستغلال ديالها بشكل كبير في الثالثه اعدادي، باش نجيبوا معدلات اللي غادي تعطينا امكانيه ديال الاستثمار ديالها في الدوره الثانيه بشكل افضل. يعني الدوره الاولى هي اللي خصني نضرب فيها يدي. حنايا اشنو غيدار الا ما ضربتيش يديك في الدوره الاولى؟ يعني ما جبتي قل من 10. اوكي نحبس. قلنا عندنا ديك الفئه اللي ما استغلتش الدوره الاولى مزيان، دونك شنو غادي يطرى لها؟ غادي يطرى القرار ديال النجاح ديالها او السقوط ديالها، فهو متعلق بمجلس القسم. ملي كنسمعوا مجلس القسم، اشنا هو مجلس القسم؟ دونك مجلس القسم يتكون فيه المدير هو الرئيس ديالو، معاه الحراس العام، ومعاه المستشار ديال التوجيه، والاساتذه ديال داك القسم، زائد ممثل ديال جمعيه الاباء. بعض المرات كيحضر، بعض المرات ما كيكونش. المهم هذا هو التشكيله ديالو، ولكن التشكيله الرئيسيه هي اساتذه زائد المدير وحراس عام. وبزاف الكلمه العليا كاينه ديال الاساتذه. كيفاش؟ يعني الاساتذه مثلا كنهضر مثلا على الثالثه مثلا 3. اشنو كاين شي مشكل؟ اشنو المشكل اللي كاين عندكم؟ استاذ ما كيسمعوش. هادشي كنشوف ما كيسمعوا، الاخرين كيسمعوا. كتسمعوني مزيان؟ ها كنسمع. انا كنسمع. اوكي، دونك غير نتوما المشكل عندكم ديال الميكرو ما خدامش عندكم نتوما باش ما تسمعوش. ملي كان كيسمع في الاول راه عادي الامور. الميكرو ما خدمش في واحد الفتره، كنا حبسناه ورجعتو دابا. اوكي نكملو. دونك قلنا هاد المجلس القسم كيتكون بالاساس من الاساتذه زائد مدير والحراس العام، يعني الاداره والاساتذه ديال القسم واحد. كنهضر مثلا على الثالثه، مثلا قلنا مثال مثلا ثالثه 3، فجميع الاساتذه اللي كيقريو ديك ثالثه 3 غادي يعطيو القرار ديالهم. مثلا كنجيو لا ليست، كنجيو بلاتي واحد الدقيقه عندنا اشكال هنا. فاش كيكون غنجي دابا غادي يبان لي انا كانت مشى البارطاج. دونك كنجيو لا ليست مثلا ديال التلاميذ، كنبداو كندوزو فيها. تلميذ فلاني مثلا ناجح جاب 12 دايز ناجح، هذا جاب 10 دايز، هذا جاب دايز، يعني كاع اللي جابوا العتبه 10. دونك هذوك ما فيهمش نقاش. في كيبقى النقاش؟ غادي يبقى النقاش في تحت من 10 9 مثلا 99. من قبل ما بقاش هذه القضيه، يعني كانت العتبه هي 10، جبتي 10 ناجح، ما جبتيش 10 ما ناجحش. دونك قبل السنوات هذه دازت، كان المجلس القسم كان عنده الحق انه الا كان مثلا شي تلميذ جاب 9.90 ولا جاب شي حاجه بحال هكا، فالاساتذه كيتناقشوا كيقولوا اودي هذاك التلميذ كان مزيان، كان درويش، كان الله يعمرها دار، وكان كيبغي يدير مجهود، ولكن كان عنده شي ظروف، مثلا كان مريض في واحد الفتره ما دوزش شي فروض، هذاك الشيء علاش المعدل ديالو طاح. وبالتالي شنو كيديروا الاساتذه؟ كيقرروا جميع الاساتذه كيقرروا على اساس انه ذاك التلميذ انه ينجح، وبالتالي كينجح رغم انه ما وصلش ل 10. دونك هذا هو القرار ديال مجلس القسم. مثلا كيجي شي واحد جايب 9 مثلا فاصله 99 ولكن ما وصلش ل 10، هنا القرار عند مجلس القسم. ملي كيجي المجلس القسم كيجي كتذكر سميه تاع داك التلميذ، كينوض شي استاذ ولا اساتذه كيقول لك اودي هذاك التلميذ اخلاق ديالو خايبه، عنده كينوض الحراس العام كيقول لك هذاك ديما كيغيب، عنده تقارير، عنده هذه اذا اشنو قررتوا الساده الاساتذه والحراس؟ غادي اش نديروا؟ فهذاك التلميذ ما يصلحش انه ينجح، كيسقط. دونك هنا فين هادوك التلاميذ اللي ما جابوش دابا 10 في هذا العام هذا، تحت هذه الامكانيه ديال ان مجلس القسم رجعت ليه ديك السلطه ديال انه هو اللي غادي ينجح او لا ما ينجحش
هادوك التلاميذ اللي ما جابوش 10. ولكن فين كاين اشكال اخر عاوتاني، ماشي بالضروره غير الاساتذه ما عجبهمش التلميذ هو ما غينجحوش. دونك هذه باش الانسان كلشي خاصو يفهمها. كاين واحد الحاجه كنسميوها خريطه مدرسيه. شنو معنى تاع خريطه مدرسيه؟ يعني شنو هو شحال ممكن تستقبل ديك المؤسسه ديال التلاميذ وشحال ممكن انها تخرج ديال التلاميذ. مثلا مؤسسه تقدر تستقبل مثلا الطاقه الاستيعابيه تاع ديك المؤسسه ما تقدرش تفوت 300 تلميذ في التاسعه، فما يمكنش ليها انها تطلع شي وحدين من الثامنه مثلا تنجحهم، في حين ان باش الا نجحت مثلا واحد فئه كبيره مثلا 9.50 نجحتهم، فراه غادي يوصل عندها العدد في التاسعه غيفوت مثلا يولي عندها 400 تلميذ. دونك هنا ما غاديش يمكن مفروض عليها انها تبقى في 300. دونك هذاك العدد ديال المقاعد اللي كاين في كل مؤسسه فهو راه كيفرض عليك شحال العدد ديال التلاميذ اللي غادي تنجح، وهي اللي كتحدد فين غتحط المسطره، واش غتحطها في 9.50 واش تحطها في 9 بيل او 9.90 على حساب، يعني على حساب العدد ديال النجاح ديال التلاميذ، نسبه النجاح زائد البلاصه فين غادي يمشي. مثلا عندنا كنهضروا على الثالثه اعدادي غيمشيو للليسي، فالليسي كيصيفط العدد شحال ممكن يوصل ديال التلاميذ في الليسي في الجهه المشترك. ذاك العدد هو اللي غادي يبنيو عليه الاساتذه ديال الكوليج باش يقدروا ينجحوا ذاك العدد. دونك الا كان فات في المعدل فراه ما عند الاساتذه ما يدخلوا، واخا تفوت 400 غيكون الاكتضاد ماشي مشكل، ولكن باش يزيدوهم اكثر من داكشي اللي كاين فايت 10 دونك هذيك اللي ما يقدرش يديروها. دونك جوج حوايج كيدخلوا في المجلس ديال القسم. الاولى هي الاخلاق والانضباط ديال التلميذ، الثانيه هي الخريطه المدرسيه يعني عدد الطاقه الاستيعابيه ديال المؤسسه. دونك هاد النقطه هذه نتمنى نكون جاوبت عليها. يعني واش غنجح استاذ جيت في المحل اللي هذه وجيت في المراقبه المستمره، الا كنتي جايب 10 فيهم بجوج فراه انت نجحتي، ما كنتيش جايب فيهم 10 فانت غتسنى حتى يوليوز حتى شهر 7 فاش ينعقد مجلس القسم، وديك الساعات اللي غتسنى القرار ديالك، لانك ما خدمتيش في الدوره الاولى مزيان، وبالتالي ما عليك الا تنتظر. ما كاينش شي واحد اللي يعطيك القرار ديالك دابا حاليا. سي بون. كاين شي سؤال في هذا المجال هذا؟ وكيفاش ان شاء الله غادي نتلقاو النتائج؟ تري بيان. بالنسبه للنتائج غيكون بشكل عام بحال كما كان من قبل، كنا كيبارطاجيو في لاباج ديال الفيسبوك ديال المؤسسات التعليميه. يعني في الكوليج ديال الكوليج غادي يدير في لاباج ديالو غينشر لائحه ديال التلاميذ الناجحين زائد المعدلات ديالهم. سي بون، طريقه سهله. أستاذ وي دابا مثلا إلا مثلا درتي شي شعبة اللي كيختاروا فيها غير مثلا كيف ما قلتي 20 وصافي، ومثلا ما قبلوكش، واش كيقولوا لك دير إعادة توجيه ولا شنو؟ لا ماشي اعاده توجيه. هنايا انت اصلا كيكون عندك 3 الاختيارات في دقه الرغبات، الاختيار الاول الثاني والثالث. الا درت مثلا جهد مشترك تكنولوجي في الاول، فالثاني من المفروض عليا انا ندير جهد مشترك علمي. الا انا مشيت درت تكنولوجي فيهم بثلاثه، فراه الا ما تقبلتش تكنولوجي اوتوماتيكمون ما غينزلوني الاقرب واحد للتكنولوجي اللي هو العلمي. فاهمين؟ هكا تكون الامور. هنا كما طريقه احتساب المعدل ديال السنه. دونك هو مجموع نقاط الفروض ديال الماده على عدد الفروض اللي منجزه، يعني بجموع النقاط جات 12 زائد واحد فرد فيه 12 واحد فرد فيه 14 واحد فرد فيه 15 على شحال من فرد على 3 الفروض اللي دوزت، غنضربهم في المعدل ديال الماده. كل ماده عندها واحد المعامل ديالها. كاين الماده اللي ما عندها المعامل ديالها 3، كاين اللي فيها 2 فيها 1. هذيك الطريقه بالضبط غتجي مذكره خاصه ديال حساب المعدل، واللي باقا ما صدراتش بالضبط، يعني مذكره تفصيليه اللي غادي تبين بالضبط طريقه الحساب. ولكن هذه ما كتهم حتى واحد جاب فوق من 10. الا جبتي فوق من 10 فانت تعفيتي من هذا الصداع كامل. يعني شكون اللي كيبقى يتسنى هذا الشيء كيفاش غادي يحسبوا؟ هو هذاك ديال اللي جاب قل من 10، وهذا غادي تمشي عليه الفروض كامله. يجمع مثلا التربيه الاسلاميه غيجمعها من الفرض الاول، وهذه ما غيمكنش يقدر يديرها لان ما غيكونش باقي مازال عاقل على الفروض اللي جا في الدوره الاولى، زائد الفرض ديال الدوره الثالثه ديال الدوره الثانيه. يعني غيجمع الفروض كاملين يحسبهم زائد على شحال من فرد دوز
ويضربوا في المعامل ديال ديك الماده، وهكا غيدير في المواد كاملين. دونك هادشي ما غيقدرش يديرو لان اصلا هو كان ما مسوقش، وبالتالي فراه هاد الخدمه ما يقدر يديرها الا شي واحد اللي كان فعلا متبع وعارف كل فرد كيشد النقطه ديالو كيلصقها في مذكره. أستاذ وي واش كل سنة كيعطيو مذكرة ديال حساب معدل ولا لا سنويا كاين الطريقه ديال الحساب معدل. راه قلت لكم شنو هي 40% ديال الجهوي زائد 30% ديال المحلي، زائد شحال 15% ديال المحلي و15% ديال اش قلنا، لا 40% ديال الجهوي، 30% ديال المحلي، و30% ديال المراقبه المستمره مقسومه فيها 15 ديال الدوره الاولى والدوره الثانيه. هذه هي طريقه الحساب بشكل عام دائما سنويا، غير هذا العام حيت ما كملاش الدوره الثانيه، زائد ان تحيدت ديك 40% ديال الجهوي. دونك هنا كاين تغيير، وبالتالي هذاك التغيير غادي يفرض على اساس انه كل شيء غيكون دوره واحده. دونك غتمشي بهذه الطريقه اللي كاينه عندكم دابا طالعه، مجموع النقاط ديال الفروض ديال الماده غتقسمها على عدد الفروض ديال الماده، غتضربها في المعامل، وهكا غتبقى تجمع كل ماده بوحدها. ولكن كما قلت لكم ما يمكنش اي واحد يديرها، لانك ما يمكنش تعقل على الفروض اللي كنتي جدتي في الدوره الاولى. دونك هذه الخدمه غيديرها مسار بشكل عام ديريكت وغيعطي المعدل، وهذا الشيء غيكون في شهر 7 تقريبا. سي بون أستاذ ويمتى غيعلنوا على النتائج؟ النتائج راه قلت لكم هذا راه عطيتكم دوك التواريخ. ملي كيكون الاعلان ديال التوجيه يعني راه اعلان ديال النتائج، اعلان ديال التوجيه راه مصاحب ليه اعلان ديال النتائج، يعني غالبا حتى ديك 18 20 شهر 7. سي بون. كاين شي سؤال اخر؟ كاين شي سؤال مازال؟ اوكي الا ما كاينش شي سؤال دونك باقي دابا امكانيات التوجيه يعني والشعاب وهذا، دونك هذه غنخلوها في حصه اخرى ان شاء الله، وغادي نفصلوها بشكل مفصل.